صباح الخير المشاهدين، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ هاني الامور بخير؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير على خير وصحة جيدة ان شاء الله. وفيديو جديد ونهار جديد الخوت اليوم. المهم كيف ما شفتوا معنا البارح بدا جديدة. ايوا صباح الحال اليوم شدينا الطريق عاوتاني، غادي نرجع ان شاء الله للدار، ولكن ما حدنا غادي للدار، غادي في الطريق ان شاء الله نضربوا ازمو، نضربوا فيها دويره حتى هي، ونشوفوا شوية الاجواء ونصوروا لكم معنا وشوفوا معنا نتوما الاجواء، وان شاء الله ديك الساعة عاد من بعد نشدوا الطريق حنا لدارنا ان شاء الله. ايوا نتوما معنا المتتبعين، بقاو معنا ما تزابيوش باش تشوفوا معنا الاجواء كاملة ان شاء الله. السلام عليكم، صباح الخير، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير. المهم نتوما راكم معنا غادي تشوفوا كلشي بعينيكم كيف ما الفيديوهات الاولين شفتونا ملي كنا غاديين، ودابا ملي راجعين ان شاء الله. يلا بقاو معنا ما تزابيوش. دابا راه راجع معنا الوالدة. صراحة هي لا سافرتي والله العظيم ما كتخرجي من الدار كتسخسخي وكتعياي وكتدقدقي وتوسخي وتخرجي على نهار تحمليش راسك، سبحان الله العظيم ماشي بحال الدار. ايوا تبقاو معنا ما تزابيوش باش تشوفوا معنا الاجواء كاملة ان شاء الله. ايوا هنايا هذه الدخلة ديال الحوزيه. دابا هنايا الدخلة دخلنا ما بين جديدة، كنا غادي لازمون، دخلنا الحوزيه حتى هي، كنا نضربوا دويره نشوفوا الحوزيه، نشوفوا الحوزيه. نتوما الخوت ندخلوا نشوفوا البحر ديالها، نبارطاجيو معاكم باش تشوفوا حتى نتوما. الدخلة ديال الحوزيه هي هذه، الدخلة ديال la plage. المهم الدخلة نقية، هي اصلا كتبان البلاصة كتبان نقية، الحوزيه كتبان نقية. Welcome to حوزيه beach. هذه welcome Welcome وجديدة welcome بحقيقة. هذه كاينه فاضر، كاين واخا كتجيني هي سير طلع معايا مرا، سير معايا مرا، سير دورو من اللي هي من الدروج. الديكور زين، الديكور واعر. السمكة هذاك بلاستيك ماشي الشكل ديال الحوشه. الشكل ديال الحوشه كيلوحوا القرعة دابا بهاد الطريقة هادي حتى الدراري الصغار غيجيو غيلوحوا قرعه بصح بالزمن غيلوحوا هنا. ها كيزيدو الجراح كيتخرب. الحياة دايرة زوينة، نقي نقي نقي، ما فيش بحر بزاف. والله الا ملطم والله انا عجبني السي ديالو، هي نقية زوينة، نقينا الدخلة نقية. انا قلت لك ولادنا يستاهلوا مستقبل نظيف. هي صراحة من ناحية النقا نقية فعلا فعلا، نقية نقية منظمة، نقية بحرها نقي فنه، واخا صغيرة ما فيها والو غير البحر الخوت. كاين البلايص ديال الكرا، رئيس الجماعة واللي مكلف بهذا المخيم الله يعطيه الصحة صراحة منقيه. كاين بلايص الكرا صافي والبحر، هما الديور كاين هنا الكرا، يمكن اوتيل هذا راه هو الحوزيه نقية مكالميه، اللي بغى ال calme صراحة هي ما فيها لا قصريه بانت ليا لا والو. كاينه قصريه، كاينه قصريه، كاينه التخيل ديالها ما شفتش انا بعدا. كاينه في مكتوبة مسجد قيصرية، مكتوبة مسجد مكتوبة قيصرية. المهم بانت لي الدنيا خاوية، هاد البلاصة ماشي صراحة ديال الكار، ديال التبحر والناس. صلاة العظامك. صافي صافي عظيماتكم وتبحروا بركة، ولكن قريبه هي باش زوينة، قريبه اللي بغى يستافد يجي يسكن فيها، يجلس فيها. احنا دابا حنا وصلنا لازمور كي قال بصح بنادم يجلس فيها نقية فنه كتشعل، يتبحروا فيها وليداتو في العشية، يمشي ها هي الازمور غد لي ثاني في العشية الاخرى في جديدة، عشية اخرى يقدر يمشي يطلع الوالدية. البنات واعرة زوينة الصراحة ديال ال calme، وفي نفس الوقت بالنسبة للناس اللي عندهم المركوب صراحة تبغي الناس اللي عندهم الطوموبيل، اللي ما عندوش اللي لا بنادم ما يتشاف. حنا دابا الشمال déjà ماشيين شايفين وماشيين شحال من بلاصة شايفينها، اصيلة، طنجه، العرايش، ناني بدر. انا ملي كنخدم بدر كنخدم في واحد الطوموبيل واحد الشركة، ملي تخدم في واحد الشركة كنا والله العظيم كنعاود كنخدم في واحد الشركة كنمشي لكاع فين ما غادي كندير معاه، يلاه فين ما غادي كنمشي معاه. مراكش بعد تسارينا ما خلينا حتى كنت بعض كاع حنا شفنا حتى من داك اسمو ديك البلاصة بعيدة ميدلت حتى من ميدلت ازرو اوزو ما خلينا فين مشينا. المهم شفنا كاع القناة. ايوا هادشي اللي كاين البنات، بقاو معنا ما تزابيوش. ندخلوا دابا دخلنا لازمور نشوفوا تا هو مدينة ازمور كيفاش دايرة ونبارطاجيوها معكم تشوفوها معنا الحباب. بالنسبة اللي ما جاوش ليها واللي déjà شايفينها اكيد عارفينها، ولكن واخا تكون déjà شايفينها ضروري البنات كل عام كتلقى كاين تطورات، كاين تبان لك تزادت فيها شي لعبه شي. وهذا هو البلاد ديال ازمور. الله يسهل عليكم. انتم السيد الخوت اجواء. هنايا هذا ملكنا محمد السادس، الله ينصره، الله يحفظه لينا، الله ينصرو. جلالة الملك الحسن الثاني الله يرحمه ويوسع عليه هذا النهار هذا، والامير مولاي رشيد محمد السادس. ولكن الاجواء زوينة، الاجواء صراحة كتعجبني نشوفها ونعيشها ونوريوها لكم ان شاء الله نتوما تبارطاجيوها معاكم. الشواهد ديال المقاومين، ديال الناس المقاومين اللي كانوا في البلاد. لارتيزان داكشي ديال اسفي. الله يحفظك، بارك الله فيك. ها؟ هاي يلعبوا. يلا جماعة. ها شوف تفضل. هو السبع فين محطوط السبع، حاضي المحل. شو الطويجين تبارك الله غزال. كبير نيت. شوف هذا تا هو كيحمق. انا 260 وتسعة. تخيل انت شوف قول لي وشوف. دابا الخوت هذه هي الطريق ديال لاله عائشة البحرية. دايرين طريق البيس. كاينه لاله عائشة البحرية. عرفت عمرك جيتي. المهم هنا قهيوات ديال لاله عائشة ديال البحرية. مجدوبه عبد الشريف. ايوا واش كاين قهيوات هنايا؟ ما كاين والو، كاين قهاوي هنا ديال الماكلة. ايوا هنا دخلنا لهاد القهيوه، شوف الكليسه اللي دايرين. هانتوما محمد حماقي معلقين الكليسات، الكليسه زوينة. والله ما عرفت. باقي الكليسه لسه تما. وهنا كيف ما كتشوفوا معنا الاخوان، حنا هاد الجليسه هادي جلسنا. كي جاتك الجلسة سميه؟ ناضيه عمران، الجلسة كي دايرة؟ ناضيه، داكشي واعر. الجلسة ناضيه 5 5. شي لا رجال البلاد، شي لا رجال البلاد. هنا كيف ما كتشوف معنا غنبداو عوض الخبز، المناضه، كيسان، الحار، الدنجال والفلفله، الشليضه، فريت، هنايا الشوايه، السرديل. كما كتشوفوا معنا الطويبله تبارك الله. ولكن هاد الناس تما كيبان لك عندهم داك الشيء نقي نقي صراحة، كتب على الله ما داك الشيء نقي. وخلاها غسل الملحة والكمون، الملحة والكمون. هاك تبارك الله عندهم داك الشيء زوين. جليسه واعرة صراحة، جليسه واعرة. كي جاتك الجلسة غسل؟ ناضيه ناضيه 5 5. ايوا البنات كيف ما كتشوفوا معنا دابا حنا سالينا غديوتنا في هذيك القهيوه اللي دخلنا عليها. كنتحاسب مع السيدة مولات القهيوه. ايوا البنات هانتوما كتشوفوا لاله عائشة البحرية واجواءها. قهيوات فخاخن، يا سلام، الشوايات موجودين، الطويجنات اللي بغى الواحد كيلقاه هنا الصراحة. الطواجن، الشلايط، الشوايات، السرديل مقلي، كلشي كاين صراحة. الحوت، الانواع الاخرين تما كلشي كاين. كما كتشوفوا معنا الاجواء زوينة. ايوا هنا سالات الغديوه ديالتنا في لاله عائشة البحرية، وكنتمنى نتلاقاو في فيديو ما احسن ان شاء الله. ان شاء الله. الله يحفظنا وليداتها، الله يغطيهم بستر الله، امين، الله ييسر ليهم ويتربي يفتح ليكم. امين يا رب. وهذا هو هديه لاله عائشة البحرية السيد. كيف ما كتشوفوا معنا الخوت دابا شدينا ان شاء الله طريقنا الى الدار البيضاء. ما كاين عكويزه ما تفلت. كازا يا كازا، كازا يا كازا. ايوا خليها الدور ترجع للماكدور، صافي نرجع عليه ونرجعوا لخيمتنا، نرجعوا الى الاصل، نرجعوا الى الاصل. المهم خوت شكرا لكم على المتابعة، وشكرا بزاف على les likes ديالكم، les commentaires زوينين حاولوا ديروهم بزاف. الخوت اللي دخل يخلي لنا شي commentaire باش يزيد يشجعنا، الله يرحم لكم الوالدين. وما خسرتش والو خوتي اللي تفرج في الفيديو من الاول حتى الاخر يدير لنا واحد like معاه، الله يرحم لكم الوالدين. بارطاجيو الفيديو، الله يجازيكم بخير، عافاكم. بارطاجيوه مع اي واحد كتعرفوه. وبالسلامه عليكم، ونتلاقاو في فيديو جديد. مع السلامة.